استنكرت المنشدة المغربية أمينة كرم تصرفات وتصريحات زوجة خالد مقداد مدير قناة طيور الجنة، وذلك خلال عملها في القناة، وخصوصا في وصلتها ببرنامج كنز. وخلال معرض حديثها خلال استضافتها في برنامج فولورز، أكدت أمينة كرم أنها كانت تعاني 3 مغربيات من تصرفات زوجة مدير قناة طيور الجنة، وذلك خلال وصلتها الغنائية ببرنامج كنز، كونها كانت نجمة القناة، أما الفتيات المغربيات فكن مشاركات بالمسابقة. وأضافت المتحدثة ذاتها قائلة: كان فواحد المكان مخصص لتبديل الملابس، وجت حلة علينا الباب وهي تقول اللي بغى يتفرج يجي. هيك تخاف من المغربيات وتصفهم دائما بالسحارات. وكانت أمينة كرم قد قررت الخروج بوجه مكشوف ومواجهة خالد مقداد مدير قناة طيور الجنة، الذي أعتقد أنه تم الاستغناء عنها، كونها لم تعد تناسب توجهات القناة.